آخر دواما مدح نخبة هاشمين. تنال الذي تبغي من الفتح واليسر بي، فاشتغل يا عبد ما دمت قادرا، فمدح رسول الله من أعظم الذخر، به نال ما نال رجال مراتبا من الملك العلام جلت عن الحصر. فمدح رسول الله أحمد عدتي، محبته في القلب كالنقش في الصخر. أيا منبع الخيرات يا سيد الورى، وخاتم نظم الأنبياء ذوي القدر، فها نحن عند الباب يا سيد الورى، بجايكم نرجو الشفاعة في الحشر. وليس لنا في اليوم والغد منقذ سوى جايكم في حالة الضيق والعسر. شي الحاج باي سمال نينا فأنت لنا حصن منيع ومفزع، إذا اشتد الأوال في السر والجهر. أرثنا فليس الحال يخفى عليكم، هي آتل ولا الهادي إلى سبل الخير. إلهي فارحم واعف واستر تفضلا بأفضل مبعوث إلى الخلق ذي الفخر. أمولاي يا ذا الفضل جودك دلني عليك فجب العفية.